الآنسة تولين. اوردر النهارده مميز جدا لاننا عملنا 3 خلطات على 3 انواع من العسل مميزين جدا ودايما بيطلبوا مننا. اول خلطه كانت على عسل زهور المورينجا، وده من الحاجات الكويسه جدا للمعده والقولون، وكمان خلطه على عسل حبه البركه، واخر حاجه كانت خلطه على عسل زهور اليانسون، وبدانا نضيف عليه غذاء ملكات النحل والبروبلس، وده اقوى مضاد حيوي طبيعي، وكمان ضفنا عليها الجينسينج، وده عشبه كوري مقويه للاعصاب. حابين نفكركم دايما ان الحاجات دي طبيعيه 100%، ولازم دايما نواظب عليها باستمرار وتكون حاجه اساسيه في يومنا. ودايما خلينا فاكرين ان احنا ناخد معلقه من الخلطه دي كل يوم الصبح على الريق، بتحسن حركه الهضم وكمان بتدينا طاقه ونشاط طول اليوم. ويفضل كمان لو ندوب معلقه في نص كوبايه ميه، بتبقى اسهل واسرع في امتصاص الجسم ليها. وكمان نواظب على معلقه كل يوم قبل النوم، ونخليها اخر حاجه تدخل المعده، هتساعد على نوم هادي ومريح، كمان بتنظم حركه الامعاء طول الليل. ودايما نقلب الخلطات دي كويس قوي قبل كل